غير 7:30 زيت وأنا ماشي في أمانتي وحدي. الشوط الضغط كان تحديد السرعة 60 كراتي la vitesse 60 وما يضاخش في أمانتي وحدي direction bloquée أمر كديك دمو ولا رمي كاين دار غبر volante تدي كوينسا direction يبلعي ودروليك صافي. واش يفقد مني كيف يطمس وراكي شحال وحدك كاين يجي ولا كاين انا لا cobrador agresor.